فين مشيتي يا الحبيبة، فين مشيتي يا، فين مشيتي يا السعدية، فين مشيتي يا، راه جرتي وما وليتي، فين مشيتي، راه مشيتي وما وليتي، فين مشيتي. حول ولا قوة إلا بالله. يا الأيام. الأيام كان جات تولي الأيام. هكذا يا السعدية تنساي العشرة، والله ما ظنيتك غدارة. سمحي في الوليدات في مول الخيمة. إن شاء الله تكوني بخير السعدية. باب لا يقبل. حط هذيك السبحة وروح اسمع لي، اليوم باغي نفركتها لك فوق الطابلة. أنا اليوم سموني نتزوج. دوام تتزوج؟ إيه يا خويا، ربيتي الموسطاش ودرتي القوايم وباغية تتزوجي وانت سروالك ما تعرفش تحزمه. نوض عليا تونوض. أبا راني باغي نجيبها، الشعر صفر والعين خضرة، حتى الفيتاجي كي تشربه يبان من هاوي. سما انت ودي باغي نسقسيك، انت ما راكش باغي تجيب لنا مرا للدار، انت باغي تجيب لنا juteuse. نوض عليا تشوف، نوض عليا بركة من الفهمات، خير ما راني انا يسموني نتزوج ابا، انا يسموني نتزوج. نوض عليا، نوض عليا تشوف. يا بابا، يا حبيب قلبي، يا أبتاه، بابيتو. أبا أبا، الله يعطيك بومبا، خلوني نرقد، خلوني نرقد نربح صحتي. أبا راني باغي نقول لك في واحد الأمر وراني حشمان. أنت تحشم أنت؟ أبا راني باغي نكمل ديني. أنت دينك ما بديتهش حتى راك باغي تكمله؟ لا، باغي نبداه أنا من التالي، عاد نجي للأول صلاة ودوك الصوالح. عطيها لي من التالي. أبا راك عارفني بلي أنا حشاشمي، بصح غادي نقلع الحشومه ونقولها لك. يا ودي نطق. باغي نتزوج. شنو هو؟ اوليدي غير فهموني، واش هذا فيروس تاع الزواج راه يدور ولا شتا هو؟ قبيل اخوك زوجني، عاود انت زوجني، انا ما فهمت والو. انا ماشي كيف هبا، انني باغيها حجابيست، جلبابيست، تكون شابه بوبونا كيف ولا؟ لا كيقول لا، ما راك طالب والو يا ولدي، ما راك طالب والو. شوف بغيت تزوج ياك؟ وهب. انا ندبر راسي، غير وعفني وخليني نسمم. بصح ابا انا نحشم. انا ندبر راسي، انا نقلع لك الحشمة ولدي، ما تخممش، باك مادامه في الحياة ما تخافش. روح ولدي. اي صح، روح روح. يا ولدي راك راقد ولا راك تفيس؟ والله لا قالوها، العشق ججر، لا بغا عندك الزهر. ايوا نوض يا ولدي، نوض اسمعني. قال لك الا عجبك نوار الدفله في الواد داير بلايد، وإلا عجبك زين الطفلة شوف للفعايل. يا ولدي انا مانيش باغيك تغلط الغلطة اللي غلطتها انا. يا انا عجبني الزين، وعجبني الجمال وتزوجت بامكم لا بغا ذراع وما درتش راي والديا. في la fin راك تشوف مشات وخلاتنا. بصح الغلطة تاعي انا ما درتش حساب للعشرة، وهذا الغلطة لاني خايفك انت تطيح فيها يا ولدي. اسمعني وحل ودنيك. انايا نمشي نخطب لك ونزوج ولدي ونفرح بيه، بصح انا نختار لولدي. يا نوض لبس قشك عليا، نوض. ايوا اليوم نكتب الله رانا جمعناكم على الخير، ورانا ناويين ان شاء الله الا كتب ربي غادي نجمعوا الشمل ونلموا بيناتكم. وراني جبت لكم حتى جاكم الحرامي باش يكون شاهد على هذا الفرح. وعمي معروف انا نشهد غير على الحق. وانتوما راكي قابله. اللي بغى يعمر الدار يبكر ويشمر، واللي بغى بنت الحلال يديها من الخيمة الكبيرة.